السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نديروا نستد element مثلا الامو وسط الامو بحال مثلا نشدوا الكود القديم نبدلوا فيه وغنردوه يو ال. وهنا فين كنا كاتبين التكست ديالنا، يعني هنا فين كاين الكور ديال داك الامو ولا داكشي اللي غيكون فيه غنصايبوا الامو اخر بنفس الطريقه اللي هي غنعيطوا على الرياكت وغنديروا كرييت الامو وغنعطيو السميه ديالو اللي هو ال اي، حيت حنا عارفين ان لاش ام ال فلاش ام ال يو ال كتكون واسطه ال اي. هنا ما غاديش نعطيها دي زاتريبيوت، يعني ال اي مبغيتهاش تكون عندها دي زاتريبيوت، وهنا نعطيها الفاليو ديال ال اللي غتكون وسط ديك لوبشن زعما. هنا صافي نورمالمون تصايبنا ال يو ال ووسطو ال اي. الى لونسينا الكود ديالنا ان بي ام ستارت مازال كيتشارجا، هادي مع باقا مشارجة من القديمة، نعاودو نتسناو تشارجا. فاش غتشارجا ها هي تبدلات، وهنا راه لاحظت ولات عندنا يو ال وتزادت عندها داك البوان على اساس انها ال اي. الا مشينا انسبكتينا لالامو غنلقاو اليو ال ديالنا عندها داك ستايل كامل اللي كنا خدمنا به قبل، اللي فيها الكلاس هادارو ستايل والايد دي وان، والال اي ديالنا خدات الفالور ديالها اللي هي رياكت جي اس دارجه باي عبد الله جايز. ولكن نورمالمون هادشي تخيلوا معايا غيكون معقد بزاف. داكشي علاش غنشوفوا واحد الطريقه اخرى كيفاش غنخدموا الكومبوننتس. ماشي ضروري نديروهم وسط فاريابل ونعيطوا على الفاريابل، نقدروا نكتبوا لاش تي ام ال نيشان في هاد البلاصه. بحال مثلا نكتبوا نديروا اش ان ونسدو لاش ان ديالنا ونديرو وسطها شي تكست ونلونسيو نسجلو هادشي. الا لاحظتو ها هي دابا تبدلات ولات عندنا رياكت جي اس دارجه باي عبد الله جايز. ديك لاش ان ديالنا تافيشا، ماشي ضروري درناها في فاريابل عاد عيطنا عليها. هي هادي باردون. دابا هنا صايبنا داك الكومبوننت ديالنا، محتاجيناش نصايبوه بالطريقه القديمه ديال اننا صايبناه في فاريابل وخدمنا. دابا شنو غندير؟ غنحاول نعاود صايب ديفيزيون، وهاديك ديفيزيون ديالنا ندير فيها هاديك لاش ان ديالي، غير باش نفورماطي الكود يكون شي شويه مزيان. ندير فورمات. المهم هنا دابا شنو صايبنا الديفيزيون ديالنا، صاوبنا الاش ان ديالنا وعلى اساس انها كومبوننت. دابا شنو غنديرو؟ غنحاولوا نصايبوا داك ستايل ديالنا ونحاولوا ناتريبيو لها داك ستايل اللي كنا نورمالمون. ولا صايبنا ستايل غادي يكون بهادشكل، غدير ستايل ايكال وغتعطي الفاليو ديالو، ولكن نورمالمون حنا عندنا واحد الفاريابل فيها داك ستايل ديالنا. داكشي اش غندير ايكال، ولا لاحظتو غنحلو واحد لي زاكولا وهادو غندير فيهم الفاريابل ديالي. وهاد السينتاكس هادي هي الجي اس اكس اللي هي علاش داوى هاد الفيديو كامل. انا بغيت داكشي علاش درت هاد الفيديو بالضبط نشرح الجي اس اكس، بحال كتقول جافا سكريبت وسط الا لاحظتوها ستايل تبدل، باش نشرح الجافا سكريبت وسط ستايل ديال وسط الكود اش ام ال ديالي اللي هو هذاك عادي. هذيك هي جي اس اكس بصفه عامه. وصافي نحيد هادي ونصايب واحد نحاول نبدلها في الكود شويه باش يبان لينا، ولكن اونست البي نريفاكتوري الكود ريفورماتي. المهم الفكره شنو هي انه دابا انا فاش غيكون عندي الكود ونبدا نخدم بشي فاريابل اللي ديجا مصايبه الفوق، يعني نديرها وسط دي زاكولاد وحده نحلها ونزيدها وندير الفاريابل ديالي غادي تخدم. الا جيت درت ستايل مثلا عاوتاني هنا وصايبت فاريابل اخرى ودرت فيها الكود ديالها نيشان راه غادي يخدم، ولكن بلا ما ندير ستايل غادي تطول ليا. ندير ايدي ونكتب فيه شي حاجه باش تبان لنا راه دازت وسط صافي، باش يبان لك بي راه في الديفيزيون ديال يو ستايل راه دار الديفيزيون كامله. ولا حلينا هذيك الديفيزيون غادي نلقاو الرياكت جي اس وعاد بي اللي درت لها واحد الايد تيست، وديك الساعه تقدر دير في بلاصه الايد دير ستايل اخر وتصايب فاريابل ديالو تافيكتيه في ديك البلاصه. لاحظتوا راه نفس البرانسيپ ديال الخدمه راه ديما كيرندري لينا فيو. ولا عجبك هذا الفيديو بغيتي تبقى ديما تتبع الجديد ديالي، ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو مع صحابك ودير لايك وتابونا للشين ديالي، حيت صراحه التشجيع ديالكم كيعاونني وكيموتيفيني باش نبقى نصايب فيديوهات جداد.